كان عنده ميزتين بيتميز فيهم حاتم، بيختار نص جيد جداً، بيجيب الممثلين الصح بالمكان الصح.